I think بالإجماع من ضد هذا الموشن؟ معلش، من ضد عشان نسجل؟ من ضد؟ مين ضد؟ واحد. من يمتنع؟ من يمتنع يا أخوان؟ هشام أبسين. طيب إذن نعود إلى نعم تفضل على الميكروفون لو سمحت. Secretary must keep the minutes. The motion was on the floor and it was not recorded. With all due respect, every motion, everything, you have two, not one secretary. Nothing has to pass through you guys. The minutes is very crucial. Acceptable. Thanks. شكرا، انتقادك مقبول ونشكرك على التصحيح. الاقتراح المقدم بشكل جماعي للأربعة مع بعض هو إضافة وليس استبدال. يعني لخص بالتالي: أينما يوجد تعبير المشروع الوطني الفلسطيني يضاف إليه الحقوق الوطنية الثابتة للشعب الفلسطيني وعلى رأسها حق العودة وإقامة الدولة الفلسطينية الديمقراطية المستقلة وعاصمتها القدس. نقطة. ماذا يعني المشروع الوطني الفلسطيني؟ المشروع الوطني الفلسطيني هو مشروع الدولة الديمقراطية العلمانية بالمواصفات التي أطلقها ياسر عرفات، الشهيد ياسر عرفات، في وثيقة الاستقلال ب 1988. في مواصفات لهذه الدولة تكلم عن استقلال القضاء، تكلم عن الحريات، تكلم عن طبعا حرية الرأي وحرية التعبير، تكلم عن حقوق الإنسان، تكلم عن المساواة. هذا هو المشروع الوطني الفلسطيني. المشاريع الأخرى غير المشروع الوطني الفلسطيني، في مشاريع أخرى كمان اليوم حكينا عنها. أولها مشروع إقامة الإمارة الإسلامية. طبعا المشروع الوطني الفلسطيني يتكلم عن تعددية بس أنت وضحت شو المشروع الوطني الفلسطيني. إذا المشاريع الثانية تختلف. الانتقال السلمي للسلطة. إذن إحنا سنصل إلى نهاية هذا النقاش. التصويت الآن، مع احترامي الشديد للكل، عفوا، التصويت الآن على الموشن الذي يقول كالتالي، وستكون آخر مرة بقرأه: إنما أينما يوجد تعبير المشروع الوطني الفلسطيني يضاف الحقوق الوطنية الثابتة للشعب الفلسطيني وعلى رأسها حق العودة وإقامة الدولة الفلسطينية الديمقراطية المستقلة وعاصمتها القدس. نقطة. مين مع إضافة وليس استبدال؟ يعني هاي اللي عم بيصير، إضافة وليس استبدال. مين ضد؟ 2 ضد. مين ممتنع؟ 1 ممتنع. يا إخوان، في عنا اقتراح تاني بيقول نقترح الإبقاء على النص كما ورد، يعني إلغي كل اللي عملناه. يا أخي محمد مشارقة، اقتراحك يقول كالتالي: الإبقاء على النص كما ورد. اقتراح مقدم الأخ محمد مشارقة. معك دقيقة تيجي تحكي لنا شو اللي بده إياه في الاقتراح. 1 مع و1 ضد. اللي مع يتفضل هون. مع أنت؟ هذا اقتراح. مين مع؟ أنت مع، تفضل. مين ضد؟ ليندا كمان. You talk against. طيب. تفضل. أنا يا إخوان، ليس كل إطار لازم نحط فيه كل التفاصيل. على سبيل المثال، يعني لو كنا نحن شبكة من أجل دعم المعاقين الفلسطينيين في الأراضي المحتلة، هل يجب أن نضع برنامجا سياسيا أو للرياضة مثلا؟ هل لكل قضية نحن إطار هذه الشبكة إطار مهني من أجل يتعاون الخارج مع الداخل لبناء مؤسسات الدولة؟ ليس بالضرورة أن نضع كل شيء. الذي يريد أن يضع كامل البرنامج السياسي الفلسطيني فليذهب إلى تنظيم سياسي أو لأطر سياسية أخرى. هذه شبكة وظيفتها محددة، لا علاقة لنا بكل التفاصيل. 2، ابقوا الباب مفتوحا على الأقل على المختلفين معكم. الذي لا يريد دولة فلسطينية على الإطلاق، يريد دولة علمانية ديمقراطية اسمها الشرق الأوسط كله، اشتراكية مثلا. وين ألقي في ربه هذا؟ وهذا بده يجي يشتغل معك في رام الله. أنا أو متدين أو غير متدين أو حماس أو فتح أو شعبية. اتركوا المسألة يا إخوانا. أرجو أن نبقي النص كما هو، فقط من أجل أن نفتح الباب للجميع، لكل الفلسطينيين.
وهذا الإطار ليس إطارا سياسيا، ليس حزبا سياسيا ولا تجمعا سياسيا، وليس بالضرورة كل ما بدنا ننشئ حاجة متخصصة بروفيشنال مهنية أن نضع برنامج سياسي كامل وأن نختلف. هذا هو المقصود. شكرا. أنت معك، تفضل. إياد عفوا، إياد. باختصار في نقطتين مهمات بالنسبة للتغيير. أولا كلنا زي ما حكيت بالسابق كلنا وصلنا، في ناس ما وصلهم الدوكيومنتس. We saw them, we read them, we had a chance to suggest change, and then we came. We accepted them the way they are just before we came. Changing them now will make a lot of us non-members, will make us members of things that we didn't agree on. Number two, putting there the PLO as the sole representative of the Palestinian people, this is very important because this is what everybody agrees on in the world. Now the PLO, which means that we are at this moment, the PLO is in a peace process. لكن احنا اخي محمد بنناقشش البي ال او. No, listen. احنا عم نناقش الثوابت الوطنية الفلسطينية فقط. Exactly. ثوابت الوطنية الفلسطينية مش لازم المؤتمر يعرفها، منظمة التحرير التي تعرفها. مش it's not our job to define what those things are. The minute we start defining them, we become a political party. And I don't think many of us came here to establish a new Palestinian political party. This is why saying that the PLO is the one who is in charge of setting these points, we keep it at that. If tomorrow the PLO changes and says that we want a state, a Palestinian state that's from the Nile to the Euphrates, we will support it as well. I just want to make clear لما بحكي كفلسطينية جاي من أمريكا، وبحكي كفلسطينية صار لي أكثر من 40 سنة بشتغل لقضية فلسطين. وبعرف إنه بأمريكا مش راح أقدر أشتغل شغلي إذا بتتركوها زي ما هي. منظمة التحرير الفلسطينية Palestine Project اللي هي ب 88 صار عليها تعديلات، اوكي؟ معناته اولا احنا جايين هون عندنا بايلاز، ما عندنا كونستيتيوشن، تحت اي كونستيتيوشن قاعدين تعطونا البايلاز، انسى هذا الحكي، حطه على جنب. بعدين تقولوا لنا the Palestine National Project 88، طيب والتعديلات وين راحوا؟ وممكن بكره يصير تعديلات، انا كأمريكية بنضر، ما بقدر اشتغل شغلي، وانا مش جاي هون انه ما اشتغل شغلي عشان بتقولوا لي القوانين اللوكل ما لوكل، ما في 100 واحد national organizations that are working نقدر نشتغل. يعني كل اللي جايين هون بنقدرش نشتغل شغلنا اذا بنقول democratic secular democratic Palestine مثلا. مش فاهمه بس زي ما تفضل الاخ انه انا خلص بنسحب، انا مش بنسحب، بشتغل شغلي بس ما بقدر اكون من ضمن النتورك which is my dream. I want to replace it with we are joining hands with each other. يعني تعديلات كلمات مش مشكلة. With each other around the world with the Palestinian people towards the goal of creating an independent, democratic, secular Palestinian state. أنا بحكي بس كأمريكية، يعني لو ما في فوقي شغلة قوانين أمريكا كان مش مشكلة. اوكي جست للتوضيح يا اخوان، احنا كنا عم بنناقش اقتراح مقدم من الاخ محمد مشارقة يقول التالي: الابقاء على النص كما ورد اللي هو كلمة Palestinian، المشروع الوطني الفلسطيني. طلع اخ قال انه هو مع هذا الحكي. الاخت ليندا المفروض انها هي معارضة، ومعارضتها تعني أنه الاقتراح اللي قبليه هو اللي حيضله ثابت، أنه تعريف المشروع لا الوطني الفلسطيني. لا أنا عندي اقتراح ثاني. هيك المفروض. أنا طلبت منك تقرأ لي إياها هاني ثاني.